وابلي يا عم. فين دي؟ ايه دي يا عم؟ فين دي؟ عم فين ايه انت؟ ايه دي اللي انت عايزها؟ انت مش شايف دي؟ لا شايفها. ولا دي يا عم؟ ما شايف اللي انت عامله في نفسك. انا شايف المنظر الخرا اللي قدامي. انت عارف انت بتتكلم مع مين يا حيوان؟ انت مش شايف المنظر والشياكة؟ انت عارف انت بتتكلم مين يا حيوان يا سافل؟ هتكون مين؟ ايه ده ايه ده؟ انت بتمسك من الطاي بتاعتي اديك بالقلم على وشك. اقسم بالله البلد باظت. انزل لي بلغدك ده. لغدي؟ اه دليل الادب سافل وما تربيتش. انت بتقدر تنزل يا ابن الكلب يا جزمه. اجيلك تعالى لي بقى هنا. اجيلك. انت فين؟ انت بتضرب ايه؟ بتضرب ايه؟ انت مين يا عم؟ مين؟ ايه ده؟ ايه ده؟ معاك صندوق الشاي دي كده ماشي بيها؟ عامل قلق ليها شوح. اب طقطق. طقطق؟ اه انا ساكن هنا على فكره. اب طقطق. انا هطلعها اهو بس ليه؟ خد يا دك شاف لي على البتاع دي. اه ايه ده؟ احنا مش بنحميكوا؟ بتحمونا. طب البطاقة بيكشف عليها. كشفت انت الواد فين؟ اه باشا هو كده كشف عليها؟ ده مكتوب ذكر. مكتوب ذكر. ما هو ذكر احمر قدامك. ما شاء الله عليك. اشكرك. خلاص يا بوب يلا يلا اتكل على الله. ماشي اتكل على الله. يا عم يلا سيبك منه انا هعرف اتصرف. يلا سيبه خلاص. خلاص يلا اتكل على الله. يلا انا همشي. خلاص يا رجال. الله عشان امنك وامانك بس. ها ايه اللي هيحصل؟ هات ريكسي. اه ريكس شمش من العربيه كمان. ده ريكس ريكس يعني مش هزار. وبلدي كمان يا اولاد اللعيبه. لا بتحمونا فعلا مش هزار.